السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء طارق. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن اهم 5 قطع لازم يكونوا موجودين جنبي وانا نايمة، ودي حاجات مهمة جدا لكل واحدة لازم تاخد بالها منها كويس قوي، لان واحنا نايمين خلاص مجرد ما بندخل السرير بنكسل ان احنا نقوم نعمل اي حاجة تانية، وخاصة في ايام الشتاء اللي احنا فيها دي. وكمان لما بنصحى من النوم بنبقى محتاجين حاجات نعملها اول ما نصحى علشان نقدر ان احنا نقوم بنشاط. فقبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة، ويلا بينا مع بعض. اول حاجة واهم حاجة اول ما بندخل السرير لازم نعملها وهي الترطيب. مهم جدا يكون جنبك على الكومودينو او الدرج اللي جنبك جنب السرير يكون فيه مرطب، ومرطب قوي جدا، لانه مهم قوي فترة النوم دي تستغليها في ان الترطيب، ولا هتستخدمي مية ولا في حاجة هتمسح المادة المرطبة دي من على بشرتك. فمهم قوي ان احنا نستخدمها، وخاصة للايدين والرجلين، لانه دول اكتر فترة الليل او فترة النوم دي اكتر فترة هيقوم فيها المرطب بعمله. خلال اليوم يمكن ما يكونش الوقت سامح قوي بالترطيب الكويس، فمهم قوي ان احنا نرطب بشرتنا قبل النوم علشان ما تكسريش انك تقومي تقولي يا لسه هقوم بقى ارطب تاني بشرتي، مش مهم خليها بكره. لا، خليه جنبك على الكومودينو اللي جنب السرير او في الدرج اللي جنبك، دوب ان انت وانت نايمه في السرير عادي جدا هتفتحي هتاخدي وهترطبي بشرتك وخلاص على كده. مهم قوي يكون كمان المرطب ده يكون مرطب قوي زي البادي باتر او زبدة الجسم او اي مرطب قوي، يعني ما يكونش لوشن، لان اللوشن بيبقى امتصاصه سريع ومش بيرطب قوي. يعني فكرة اللوشن بالنسبة لي هي ريحة اكتر ما هو ترطيب، لكن لو عايزة ترطيب قوي هاتي مثلا حاجة زي نيفيا الازرق، حاجة يكون مرطب قوي شوية، او حتى فازلين للايدين والرجلين ممتاز جدا. تاني حاجة، وبما اننا بنتكلم عن الترطيب فمهم قوي ازازة مية جنبنا واحنا نايمين. والمية اتكلمنا عنها كتير قوي وعن اهميتها، زي ما بنرطب بشرتنا من بره لازم برضو نرطب جسمنا من جوه. المية مهمة قوي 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 يا جماعة. بلاش ننام واحنا عطشانين، ما نشربش عصاير، ما نشربش اي حاجة غير المية. المية بتعمل هيدريشن للجسم حلو قوي، وكمان قبل النوم بتساعد على الاسترخاء علشان ننام على طول بدون ارق وبدون ما نحس ان احنا مثلا جعانين فنضطر ان احنا نقوم ناكل. لا، المية هتملى بطنك، هترطب جسمك من جوه كويس قوي، وكمان هتساعدك على الاسترخاء والنوم. وطبعا فوائد المية احنا اتكلمنا عنها كتير مش هنعيدها تاني، فمهم قوي زي ما المية لازم تكون معانا طول اليوم ازازة في ايدينا طول ما احنا بنلف في الشقة، مهم قوي يكون برضو جنبنا ازازة مية واحنا نايمين، عشان برضو لا قدر الله لو قلقنا في نص النوم او هكذا بنبقى محتاجين ان احنا نشرب، فمهم ازازة المية جنب السرير. وطبعا حاجات تانية مهمة اكتر كمان في الشتاء، الا وهي الكلينكس او المناديل. المناديل مهمة طبعا جنبنا جدا، لانه في الايام اللي احنا فيها دي بيكون في برد، ممكن نبرد خلال النوم نفسه، فمهم يكون جنب السرير جنبنا مناديل، علشان طبعا انا بالنسبة لي الجيوب الانفية في ايام الشتاء صعبة جدا، فلازم دايما يكون معايا مناديل، فمهم يكون جنب السرير مناديل احتياطي. وطبعا بما اننا بنتكلم عن الشتاء فاللكلوك لا غنى عنه في ايام الشتاء وكمان في الصيف على فكرة. يعني مهم قوي ان احنا ما نمشيش في الشقة برجلينا كده، اما نكون لابسين شراب او لكلوك زي الشراب كده، او يكون اي شبشب عندنا. وبما اننا في الشتاء فبنلبس اللكاليك اللي هي بتكون شوية فرو كده بالشكل ده، بتكون متبطنه من جوه، وبتكون يعني اي شكل عندكم مش مشكله، المهم ان هو يكون فيه لكلوك جنبنا علشان اول ما نصحى من النوم نلبس اللكلوك، ما نقومش ونتحرك في الشقه وننسى ان احنا نلبس اللكلوك، اولا عشان السقعه، وثانيا علشان نحافظ على الترطيب اللي احنا عملناه قبل النوم في الاقدام. وطبعا مادام بنتكلم عن الشتاء والدفا يبقى اكيد مش هننسى الروب علشان اول ما نصحى من السرير نصحى بنشاط على طول نلبس الروب، ما نبقاش قايمين سقعانين وخايفين ان احنا نقوم من تحت اللحاف او البطانيه. فمهم قوي لكل عروسه يكون عندها روب شتوي وروب صيفي. روب صيفي برضو مهم قوي علشان ساعات الجو بيبقى مبرد شويه، مهم قوي برضو يكون عندنا روب صيفي. وروب الشتوي طبعا ده اساسي عشان اول ما نصحى من تحت اللحاف نلبس الروب ونكون متدفيين فما نبردش، او ان احنا نكسر ان احنا ما نقومش من تحت اللحاف. لا، نلبس الروب ونتدفى وبعدين نقوم بنشاط ونقدر ان احنا نعمل كل مهامنا خلال اليوم عادي، مادام متدفيين خلاص مفيش قدامنا حجه.
واخر حاجه طبعا اتكلمنا عنها كتير قبل كده ومهمه جدا، الا وهي النوته. النوته اتكلمنا عنها كتير، ان احنا قبل النوم دايما بيجي لنا افكار واوفر ثينكينج، وكل الافكار العبقريه بتيجي قبل النوم، وبننام نصحى ننسى احنا كنا بنفكر في ايه او عايزين نعمل ايه. فمهم قوي يكون جنبنا نوته. وطبعا بيكون خلاص يعني احنا نايمين، فمش هنقوم ان احنا نجيب اجنده من بره او حاجه، فمهم يكون جنب السرير في نوته صغيره. مش لازم النوته اليوميه، ممكن اي نوته صغيره زي التودو ليست الصغيره نحطها، وقلم رصاص حتى علشان لو مش شايفين واحنا بنكتب وحصل شخبطه او كده يبقى بقلم رصاص. يا دوب ان احنا نفتح اي صفحه فاضيه ونكتب الافكار اللي بتجيلنا، واول ما بنصحى خلاص بنبقى احنا عارفين احنا كتبنا ايه، فمش هننساها مادام اتسجلت. ده كمان مهم ان احنا ما نكتبش النوت على الموبايل، عشان زي ما قلنا قبل كده ضوء الموبايل ممكن يفوقني من النوم فيضيع احساس النوم اللي انا عايزه انامه. لا، انا هكتب في نوته بسيطه قوي، يعني نولع اي نور خافت او اباجوره او اي حاجه جنبنا، مش هتحتاج نور قوي. فهنكتب النوتس بتاعتنا اللي بتيجي في دماغنا والافكار اللي عايزين نعملها او اي حاجه تخطر على بالنا بالليل، عشان لما نصحى نعرف ايه هي الحاجات اللي في دماغنا. بس المهم نكتب الحاجات الحلوه بس، ما نكتبش الافكار الوحشه اللي بتجيلنا قبل النوم. نكتب بس الحاجات الايجابيه، الحاجات اللي عايزين نعملها، والافكار اللي ممكن تخطر على بالنا. وبس كده، هو ده كان فيديو النهارده. ما رضيتش اطول عليكم، دي حاجات بسيطه وتبس انا بعملها فحبيت اشاركها معاكم، يمكن تاخدوا منها افكار. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ومتنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان تتابعوا فيديوهاتي اللي جايه. شكرا ليكم، في امان الله.